سلام بنات، صباح الخير عليكم. كي دايرين؟ لبس عليكم؟ صحتكم لاباس؟ نتمنى تكونوا في احسن الاحوال. كنتمنى تكونوا لاباس فرحانين ناشطين. كيف ما شفتوا انا مني فقت عجنت هو الاول، وهذه الحلوى اللي كنت صيبت البارح دابا يلا غادا نطيبها ولا ساليت غنصايب نكمل لكم على يعني باقا ما كملتش كوموند كامله في العشيه ان شاء الله. صافي البنات، هادشي اللي كاين. من غادا نكمل وصافي غادا كيف ما شفتوا راه كتجي غزاله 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 وكتجي زوينه هاد المصابين. المهم راه معروف مصابين في مدينه اسفي وما كاينش اللي ما كيعرفش مصابين، وما كاينش شي مناسبه عندنا في اسفي كدوز بلا مصابين. كيف ما شفتوا كنديروا هاد العقيق ملي كنبغيو نطيبوها بحال هكا. المهم انا غنطيب هاد المصابين. نديرو يطيب يعني على نهار مهيله، هو كيبغي يبقى بحال هكا نفس اللون كيبغي يبقى. صافي البنات هادشي غندوز ان شاء الله باش نرد الغدا نصب الغدا. هذا الزيز اولا الروطال اولا يعني كل واحد الاخطبوط كل واحد شنو كيقول ليه. غادي نديرو في الثلاجه حتى نصايبو. شوف العوينات ديالو. صافي كوزينه صافي مجموعه البوطه غسلتها البارح، واخا ما بقى يبان فيها لا غسيل لا والو، يعني راه قدامت. صافي البنات هادشي اللي كاين يعني. وغادا ندوزو ان شاء الله باش نديرو شويه اللوبيا للغدا ونصايب هاد الزيز ونغسل المواعن. المهم نتوما معايا اللي درتها غنشاركها معكم ان شاء الله. صافي البنات، هنا رديت اللوبيا. المهم صحابي كنصور ولكن تقطع معايا صبار. درت 2 معالق صغار ديال مطيش الحك، ودرت 2 مطيشات محكوكين وبصيله صغيره محكوكه وشويه شي 2 دراس تاع الثومه حكيتهم، قزبر معدنوس، درت شويه حميره ودرت شويه الخرقوم وشويه البزار، درت شويه معالقه ديال العطريه تاع الحوت. صافي هادو هما المعينات اللي عندي اللي يعني اللي نصبت بهم الغدا. وهاديك قراده قطعت بها الربيع. صافي هادو هما اللي كاينين. المهم جبت سميتها كاين اللي كيقولها الشمندر وكاين اللي كيقولها الباربه. ودابا غادا نقرص العجينه. عارفه كندير خبيزات صغار، ولكن دابا غندير خبيزات كبار باقا لهم. زقيله غادي صافي ندير خبزات كبار حيت ما عنديش الوقت باقي. خاصني ندير لولادي غداهم باش نكمل باش نجلس نكمل الحلوى اللي باقا عندي. المهم كانت عندي كوموند فيها 250. يلا صايبت اليوم 100، البارح صايبت 113، يعني خاصني نكمل الكمال اليوم. صافي نخليها حتى تطلق شويه العجينه. هاد فاش نقرصها. هاد فاش نقرصها. المهم الكوكوط راني سديت عليها وغندوز نصايب شويه العصير. نصايب شويه العصير وهنا معكم البنات. سكتي تنسال. لا صافي غنقرص العجينه دابا. المهم بنات انا غندوز على هاد المعينات
وهما اللي عندي كاينين غير هاد الموان، غادي نغسلهم وصافي كيف ما شفتوا. صافي غادي هكا نخلي هاد القصر يرطب شويه من العجينه، ونحيد حاشاكم هاد الزبل. وكيف ما شفتوا الباربه والغدا راه كيطيب. هنا عندي كيف بغيت نسيق الدار ولكن تنحيد عليا روينه تاع الحلوى. المهم انا بديت كنطيب الخبز. هنايا نقيت الليمون ودرت الباربه وواحد الخياره وشويه سنيده. صافي غادي نطحن مزيان هاد العصير. صافي البنات، وهذا العويصه ديالي راه واجد. نكمل يعني الخبز راني بديت كنطيب فيه، والدار عندي راه مجموعه، الصالون مجموع. بغيت نسيق الدار ولكن حتى نسالي ايناس دايره تصايف الحلوى. صافي انا حطيت الغدا وحطيت فيه داك الطبسيل صغير. المهم ماشي مشكل، حنا غنتغداو اللي فاش والخبز هاني سير يعني طاب. المهم باقا ما طيبتش كلشي، باقي عندي الخبز يعني يلا طيب جوج، ولكن دار الدراري دارهم الجوع وغادي للمدرسه. غادا نحط لهم نتغداو عاش فاش نكمل الخبز. صافي البنات، ملي كملت الخبز هكا والدراري مشاو للمدرسه بديت كنصايب الحلوى. يعني صايبت العقده تاع اللوز والورقه، وهكا كنخرج من الوراقه وكنحط هكا اللوز وخليهم حتى ينشفوا شويه عاد بس. كندور هذوك الخريصات. المهم شي وحدين درتهم طوالين وشي وحدين درتهم غير بحال هذيك اللي وريتكم قبل. يعني كيجي زوين البنات هاد المصابين. المهم بنات، انا غادا نشاركو معكم ان شاء الله في فيديو خاص. صافي البنات، كيف ما شفتوا كيف ما قلت لكم ما كاينش شي مناسبه كدوز بلا المصابين. ومني غنسالي نوريكم اشنو صافي البنات غادي ندير البيض البيض. المهم هادو راه الاولين دهناهم. عندها البيض البيض وندير هكا في العقيق حتى نسالي يعني هاد الكميه كامله وغادي نردها طيب. غادي ندخلها للفران طيب. صافي المهم هذه تكون 6 العشيه. جاو الدراري من المدرسه يعني باقي ما درت لا كوتي لا والو. صيفط يحيى يجيب لي الحليب. غادي نفيض غير شويه الحليب نديرو قهيوه. شتو البنات كي كتجي راه كتجي زوينه هاد المصابين. صافي وخبيز وشويه الزيت والكوفيتي. الله يجعل البركه. عييت ما درت لهم لا كيكه لا مسمن لا حتى شي حاجه اليوم. صافي المهم اللي درتها نتوما معايا فيها. صافي غنكمل هاد الشيء وندخل الطاوه لاطا الفران ونرجع معكم البنات. شتو اشنو وقع. نتلايد مع الحلوى ونسيت الحليب فاض. صافي ما عندي لا مويه لا والو.
صافي البنات، هذا هو يعني الكوتي ديالنا البسيط، ما درت حتى شي حاجه، غير شويه زبده وكوفيتير وهذيك قهيوه وشويه الكعك والخبيز، الله يجعل البركه. عييت البنات والله الا عييت، مبقيت قدرت ندير والو صافي. ونشوف الا قديت غنوض نسيق الدار حتى توسخات مع هاد الايامات ديتها غير في الحلوى. ونشارك معكم ان شاء الله الا درت شي حاجه، نشارك معكم شي روتين مسائي. ونقول لكم شكرا لكم بزاف بزاف، ونقول لكم مرحبا بكم في قناتي مطبخ سلمى، وبسلامه عليكم، وخليت لكم الراحه.